تشبينا كلبنا، تشبينا ضبعنا. ها تو اخر حاجة يا جماعة ولت تبوزي في الحج وفي العمرة وفي بيت ربي. ها البناويت ولت تعمل في البوزيسيونات في العمرة، ذاق عليهم بالربي. واحدة عامله هكا يا بنتي، ما اداش لاليفك مو لاباس، بيت ربي هوني وراك، في شكون تبوسي؟ هون الحجر الاسود ما وراك، ماشي الحج والعمرة، ما اداش لاليفك مو لاباس. بالله واش معناتها؟ والله التو فهمتها. تلقى طفله عامله هي في شكون، شنو نعملوا احنا؟ في شكون باش تبوسي؟ واحدة زادة مصورة في بيت ربي مكة وراها عاملة أبي تغمزي، راك في بيت ربي، في شكون تغمزي؟ مو لاباس، تغمزي في الشيطان. تشبينا هبلنا، غمزان ووعد وبوزيسيونات. اخي ماشيين للحج ولا ماشيين تصوروا على التيك توك؟ مش تهبلوه الواحد يوليش على التيك توك، هذا من اركان الحج. بناويت مادة شلاليفها في بيت ربي، خلي مكة وراها ما دين شلاليفكم. تو هذا واقع نعيشوا فيه، هذا تو هذا واقع. يا حسرة كانت الطفلة كي تعطي تصويرتها هكا للراجل صحيح عبارة خذاها، ويا ويلة يلقى تصويرتها عند واحد آخر ما يتغلق وتروق. طولت في بيت ربي عاملة. ولا سمعتوا باقي الطفلة المصدقة اللي تاخذ في 20 مليون في الساعة بالتيك توك، هبلتوا تاخذ في 20 مليون. هي شنو نعملوا لها؟ هاي هي تاخذ في 20 مليون، هاي نقابلوا معاها، هاو زهرها، هاو الوقت المشوم جي هك 20 مليون هاك في الساعة، حق حجة معناتها، وجايبة 3 معد. احنا نخدموا 20 عام ما تمسهمش ال 20 مليون في ايدك، والله لا تمسهم كاملين، تخدم عمرك كامل. انت كي تمس 200,000 من الشهرية راك باهي. ما عاد في بيت ربي مش نضبعوا الناس كل، مش تهبلونا، ماشيين تحجوا وتلوجوا على الحسنات ولا تلوجوا على الجماد. يا عجبكش شو الدمار الازرق هذا؟ اما ملا 20 مليون هذه في الساعة. يا ليت الواحد، يا ليت الواحد جي مصدق. الله يهديهم، الله يهديهم الوالدين قرونا، الله يهديهم خلونا مصدقين. راه الواحد يضرب في 20 مليون في الساعة. زعما كيفاش يعمل الواحد باش يولي مصدق؟ ثماش حل باش يتصدق الواحد؟ ولا يقول أنا هو اللي مصدق.